ففيك تطول التياب وتعمل كل شي انا لازم اعمله، او والله بابا انه كنت سقط بالمي. يلا لا ما حتقولي لبابا اني سقطت بالمي ولا حطولي كتابك، انت اللي بدك تطولي وتطبخي لي وتعملي لي هيك. والا وشو حتعمل؟ حتقول لبابا عن عبد الله؟ ما حتسترجي، انت جبان كتير. بتحداك. ما تتحديني. مين هو هذا؟ مين عبد الله؟ مين هذا؟ احكي هلا ليكون انت مصاحبيته. ليه بدك تروق شوي؟ تعي لهون عبد الله. ما قلت اسكت انت عبد الله، ما تضربه. لك انت حاضربك الي في كتير مع عبد الله. انت تعي لهون، تعي والله هيك بابا مربيكي. حقول لبابا ان انت عم تضربني وانه انت كمان زقطت. بس حقول لبابا لشو عم بضربك، حيطعميكي قتلة انت كمان. انا بفرجيكي. تعي لهون، مين هذا عبد الله؟ يلا احكي، يلا احكي، لك احكي حاج تنطي. هي هي بسم الله. اي بعد حتحكي لعبد الله. ها اي هذه اختي، لحظة شوي، لحظة. اي برافو يا عبد الله، انا بفرجيك. حقول لبابا.